لا لا. واحد بيحل ايام الماضي، ايام الطفولة. يا حي الله، شو هذا؟ تعال شو؟ ما شاء الله، طلع هالجبسي. الله، ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله. ان شاء الله عوافي. ريحته بخور يا زلمة، محل بخور. جبس سوري يا عمي، لا قبله ولا بعده. الله يهنيك اياه. اي والله. الله يهنيك اياه. وين معنا؟ ما شاء الله عنكم والله. لك الله الله يطول بعمرك يا مجدي، والله العظيم. لك السلام. يا ربك والله ما تطيح احنا معاملة. الله يسلمك، شكرا كثير حبيبي، الله يعطيك العافية. نحل ايام شو؟ الطفولة. اطيب اكل كانت هاي عندنا. جيب الحليبات. بسم الله الرحمن الرحيم. شو نجيب بعدهم؟ بدال السكر شو بنحط؟ ندلل حالنا شوي. ندلل حالنا شوي، نجيب عسل. فوت عم فوق. عمي بس بدي فكة. ما في، ما في؟ 50 في خير؟ خير، هذا خير، لا تقطع الخير. بنجيب العسل، شوية عسل بدال سكر، واحد يظبط حاله. عسلات العطار، لا قبلهم ولا بعدهم. شو بنجيب هلا؟ جونة تازة، شغلة على الشوارع، يوميا بيجينا هذا تازة. بندوبه الأول. الحليب بارد فصعب شوي يذوبه هلا. بنجيب الكعكات تازة، يوميا بيجينا هذا الكعك. كل يوم بيومه. كيسين 15 درهم، كيسين 15 درهم. ان شاء الله عوافي، اعطيك كيسين حج اعطيك. في منه بحد البركة، في منه بيانسون، في منه ساده، في قصص كثير يعني. بدك تعمل نفس الاكلة؟ والله شقيت له. ايوه، اطيب اكل بالعالم. اعطيه اعطيه اياهم. والله اطيب اكلي ولذيذ ومنعشي وسهلة، وما تعذب هالمرة. طيب اجي طول النهار بالمطبخ عادي عم ضبي. نرجع لطفولتنا. نرجع طفولتنا، والله احلى طفولة. الطفولة لو كانت مرة حلوة حجي، الله وكيلك، لو كانت مرة. صح. ذكريات الاب والام الله يرحمهم، الله يرحم ابائكم وامهاتكم، خلي العايشين منهم يديهم صحتهم وعافيتهم عليهم، قولوا امين. امين يا رب، امين. حاجة تعال. ها. هاتوا معالم دول العالم، هاتوا. هاتوا معالم. ليك العسلات هون. جيبونا معالم عمي. يا اخي الله. ماضي جميل. الماضي جميل. والله الماضي جميل. حلو بمرة، ماضي جميل بضل. الماضي جميل. كان في مين؟ كان في الآباء والأمهات، الله يرحمهم. يرحم آبائنا وأمهاتنا. امين امين يا رب. ويجعل مثواهم الجنة يا رب. هيو هلا بناكل، نسكر الكاميرا وخلينا ناكل يعني. تعدوا. الله يطول بعمرك. ان شاء الله تعدوا. كيسين 15 يوميا بيجينا هذا عمي، يوميا تازة fresh، شغل هون الامارات. بلد الخير. الله. مع العسل تخلي كبير. تعدوا. صحة يا حاج. ان شاء الله تعدوا. ان شاء الله صحة يا رب. دو تعال. هلا قولوا بسم الله. أول الله يخلي يا رب. يا الله، يا الله. تعالوا حجي، تعالوا، ان شاء الله تعالوا. الله ان شاء الله تعالوا. انا مدوق، تعال. فخامة بالله. هات امك، هات امك. هذا بالعسل. يا حيوان جعبي. والله ما شاء الله كل شيء عندك طيب، مو بس هي بالله كل شيء عندك والله العظيم. ان شاء الله تعقوب. ان شاء الله الصحة والله حاج. الله يعطيك الف عافية يا حاج. يا حيوان جارنا. 11 7 تلحقوا. 1 10 2 سلام ما شاء الله. 1 10 2 15 2 15 يوميا تعال جينا يا حيوان جارنا. 10 11 7 2024.